وبعز الحرب اللبنانية، وقت اللي كنا نحن اللبنانية غرقانين بدموعنا، غنيت لبيروت وسوا غنينا مع نزار قباني وقلنا لا. قومي من تحت الردم كزهرة لوز في نيسان، قومي إن الثورة تولد من رحم الأحزاب. وغنيت للبنان وسوا قلنا مع سعيد عقل، أريدك تضل بهالسما منحوت مثل للشمس، اليوم أكثر من أمس ضحكي عجرحك مبسمة. سوا دمعنا سوا ابتسمنا سوا غنينا وسوا منكمل الطريق. واليوم جاي بدلكن حب بالحب ووفا بالوفا، ومعكن بنفس الخندق نغني تونس الحرة. غنيكم شعب عظيم مستحق كل أوسمة الحرية، غني شهداء هالأرض الأبرار. بدءا من شهداء الجيش وصولا لخيرة أبناء تونس يلي سقطوا فدا هالأرض الطيبة، لحتى ما يروح دمهم هدر، ولحتى ما تطفينا العتمة يلي أعداء أوطاننا بيريدوا يمحونا فيها. وسعت مطرح بالرغم من كل الحزن لأغاني الحب والأمل والحياة، لحتى نكمل الطريق ونوصل للهدف يلي ماتوا مشانه هالشهداء، ونحن قدمنا تضحيات كبيرة تنوصل لهالهدف. نكمل الطريق عنن وعنا ومع محمود درويش يلي غنيت له سنين ببيروت حاصر حصارك. برجع بقول اليوم حاصر حصارك لمفر، اضرب عدوك لمفر، سقطت ذراعك فالتقطها، وسقطت كربك فالتقطني واضرب عدوك بي، فأنت الآن حر وحر وحر. وحتى أحقق هالحلم الكبير كان لابد من تعاون كتير ناس هون بتونس، بدءا من معالي وزير الثقافة وصولا للأستاذ مراد المقني، مراد الصقري عفوا، وصولا لكل هالموسيقيين الكبار من الفرقة السيمفونية التونسية بقيادة المايسترو محمد المقني، ومشاركة مجموعة من الموسيقيين اللبنانيين بقيادة المايسترو إيليل عليا، ومشاركة كل الكوريست تونسيين ولبنانيين بقيادة إلي مرهش. بدي أتشكر حضوركم بالرغم من كل اللي صار، إلكن ليلتكن حب، ليلتكن أمل، ليلتكن خير، ليلتكن ياسمين، ليلتكن حرية، ليلتكن نهار أفضل يطلع على تونس إن شاء الله.
تحية الشهيد.